عشت 3 سنين في فرنسا، عشت عام في النرويج، وعشت 9 سنين الاخرانيين تقريبا كلها في هولندا. وشفت بلي هذوك الناس عاطين واحد الاهميه للتعليم اللي كبيره. موضوع اليوم هو على التعليم في المغرب، واللي غادي نشوفوا في هذه الحلقه اراء من الشارع المغربي لما سولناهم على التعليم والمنهاج، وكذلك شكون اللي كيتحمل المسؤوليه. في هذه الحلقه غادي نتكلموا على تاريخ التعليم في المغرب، وخصوصا من بعد الاستقلال والمراحل اللي عرفها والاسباب اللي خلات انه التعليم يتدهور في المغرب. الى تابعتي الحلقه من الاول الى الاخير غادي تعرف المشكل الحقيقي فين كاين، والى شاركتي في التعليق غادي تفيد وتستفيد. يلا على بركه الله. بزاف ديال القيل والقال ناض على موضوع التعليم في المغرب. ها اللي كيقول باللي التعليم ما بقاش في المغرب والتعليم كان زمان، وها اللي كيضرب في الضمير ديال المعلم والاستاذ وكيقول باللي ما بقاوش قادين يقريو اولاد الناس. ها اللي كيتشكى من مناهج الدراسيه وكيلوح المسؤوليه على وزاره التربيه الوطنيه، والبعض من جهه اخرى كيرميو المسؤوليه على الاباء اللي ما كيراقبوش ولادهم وما كيواكبوهمش في المسار الدراسي ديالهم. ايوا كيقولوا بلي الاجيال الحاليه هي اللي ما بقاش باغا تقرا. في اخر المطاف الراي العام المغربي كل الاطراف متفقين على ان منظومه التعليم في المغرب فيها اختلالات كتفاوت العمق ديالها من راي لراي حسب درجه المسؤوليه. قبل ما ندخلوا نهضروا على الوضعيه ديال التعليم في المغرب غنشوفوا اولا بعض الاراء من الشارع المغربي على التعليم في المغرب بصفه عامه، ونرجعوا نعطيو تفاصيل اكثر. في رايك التعليم في المغرب بصفه عامه؟ الرأي ديالي في التعليم في المغرب كنقول نقدر نجمعوا لك في كلمه واحده انه ذو المستوى، او نقدروا نقولوا بان ما كاينش شي حاجه سميتها تعليم في المغرب. هناك اجماع ان التعليم في المغرب كيعرف ازمه منذ مده، وازمه على جميع المستويات. هناك اجماع ولا نحتاج للتاكيد على هذا الامر. مع الاسف لازمه التعليم انعكاسات على باقي القطاعات باعتبار ان التعليم هو المحرك الاساس وهو الذي يبني الامه ويبني الحضاره. في المغرب التعليم في المغرب هو غادي لقدام هاد السنوات الاخيره كنشوفوا ان بزاف ديال لي زيكول فكسروا لي زيكول، وهذه حاجه مزيانه. سي ان افونتاج بالنسبه للمغرب وكسر النيفو ديال المغاربه وما بقاتش الاميه بزاف. دونك بارابور او بيز افريكان النيفو ديال التعليم في المغرب راه كيرتفع، وهذه حاجه ايجابيه. تنظن انا بيرسونيلمون بان التعليم خصنا نعطيه واحد الاهميه كبيره، لان التعليم هو الركيزه نتاع المجتمع وهو اللي تيبني لنا يعني الاجيال الصاعده. ولكن غادي ندوي واحد المنطق اللي مغاير تنظن على كاع الناس الاخرين، بحكم انني عشت في دول اخرين. عشت 3 سنين في فرنسا، عشت عام في النرويج، وعشت 9 سنين الاخرانيين تقريبا كلها في هولندا. وشفت بلي هذوك الناس عاطين واحد الاهميه للتعليم اللي كبيره من ناحيه نتاع انه تيركزوا على التعليم ماشي كدراسه فقط، ولكن تيركزوا عليها كاخلاق، تيركزوا عليها عندك شي اللي حنا وصلنا عليه الاسلام نظموا وخداوه. وحنايا جينا للمغرب باقي عندنا مشاكل ديال الاكتظاظ، فهمتي؟ يعني قسم اللي تيكون فيه 50 واحد 60 واحد كي غادي يدير هذا التلميذ هذا يقرا وكي غادي يجري يفهم. يعني كي غادي يدير هذا الاستاذ يركز عليه، فهمتيني، ويعطيه الوقت ديالو ويصح معاه يعني انا تنظن بيرسونيلمون بلا خصنا كاين تنكونوا اوتور، فهمتيني، تنكونوا اساتذه، تنكونوا معلمين، ولكن ما تعطيوهمش فرص الشغل وتنخليو ناس اللي ديجا فهمتي كبروا في لاج وديجا سميتو تنخليهم شادين دوك الاماكن تاع الشباب اللي خصهم يطلعوا، فهمتي، يبنيو لنا المؤسسات، يبنيو لنا المدارس، يبنيو لنا سميتو، ويدخلوا الاطر، يدخلوا الشباب من نهار تيكونوا فهمتي جيل جديد، ومن نهار تيعطيو فهمتي تيخلقوا فرص الشغل. التعليم اخويا عندنا ناقص فيه بزاف د الحوايج. يعني واخا كتلقى استاذ ما مسوقش، يعني كيجي كيدير كيقول للتلميذ حين كيقول التلاميذ جبدوا كتاب بقاو تراجعوا فيه واش الجر كيقرا فيه، او قال لي تلقى شي واحد كيقري مزيان، يعني كيقري ولكن واخا كيقراو كاع الدراري وكيوصلوا ما عرفت فين وصلوا كتلقاهم باركين بلا سميتو بلا خدمه. انا ندولك من خلال القرايه ديالي في لافاك نقول لك ما كاين لا تعليم لا والو. من انا وجبت باللي شكون تقرا في الليسي وداك الشيء كيكونوا حاضرينك، كاين الغياب، كاين مراقبه، كتجي طلع لافاك ما كتبقى لا مراقبه لا والو، كتلقى الحريه ديالك. الاكثريه ديال بنادم واخا يكون يقرا في الليسي كيطلع لافاك صافي ما كتبقى لا قرايه لا والو. كاينه واحد حاجه اخرى، لا بورصه عاوتاني المنحه الجامعيه، كتلقى شحال من واحد ما فحالوش وما كيخرجوش ليه المنحه. انا ما كيخرجوهاش ليه، كتلقى هو دابا فاش السير رشد فات 18 عام، يعني اصلا الوالد ديالو ما بقى لا مسؤول عليه لا والو. من غيجيب الدري باش غيخلص الطوبيس، ما غيجيب باش يقرا، ما يجيبش باش يشري بوليكوباش. يعني
بنادم فهمتي حاجه فهمتي خاصها تفكر فيها الدوله شويه. بالنسبه لي التعليم في المغرب متدني بزاف مقارنه ببعض الدول. حنا تخسر ميزانيه قليله على قبل التعليم، ومؤخرا كان المغرب تصنف من ضمن الدول اللي المراتب الاخيره اللي تصنف فيها المغرب في التعليم ديالو. ودليل على ذلك تشوف بان الدراري فهمتيني التعليم فهمتي ماشي تيقراو هادي وما تيخدموا والو، حيت التعليم ماشي هذاك المستوى اللي غادي خاصو يتعلم شي. التعليم هو كيبان لي هو الظاهره الاساسيه في المغرب. بعد القضيه الثانيه، القضيه الاولى ديال المغرب، بعد القضيه ديال الصحراء المغربيه. والمغرب متبع واحد الخطوات في التعليم بانه غادي كنسمعوا كيقولوا غيديروا الاصلاح، غيديروا شحال من حاجه. وبصفه عامه كنقول ان التعليم راه عندك راه غتقرا، ما عندكش ما غتقراش. يعني الانسان راه كاين واحد الظاهره اللي يعني الا كتقرا حتى تعيا وفي في الاخر ما كدير والو. وكاين واحد اخرى الا كان عندك باك بلس باك، يعني راه غادي واخا غادي تاخذ واحد لا ليسونس، تاخذ دوك على الاقل ولا ليسونس غدير بها واحد الحاجه. التاريخ ديال قطاع التعليم في المغرب هو تاريخ ديال الاصلاح واعاده الاصلاح واصلاح الاصلاح بشكل مستمر. فمن بعد الاستقلال ديال المغرب 1956 واللي تم فيها الاعلان على احداث وزاره التربيه الوطنيه، غادي يعرف القطاع تزايد في عدد المتعلمين، ويتطرح فيه السؤال ديال الاصلاح اللي غيبدا في سنه 1957 باحداث هيئه رسميه غادي تتكلف باصلاح التعليم، اللي غادي تجي في سياق تحديات اللي غتكون ناتجه على المرحله الانتقاليه ودوك المشاكل اللي خلاها المستعمر. غادي تنتج هذه الهيئه 4 ديال المبادئ باش يتصلح النظام التربوي والتعليمي، وهذه المبادئ هي تعميم التعليم والتوحيد والتعريب ديالو، وكذلك يكونوا الاطر مغاربه ماشي اجانب. لكن غادي تفشل هذه الهيئه انها تجيب وتبدا نظام تربوي تعليمي كيناسب المغرب والمغاربه في ذاك الوقت. من بعدها غادي يبدا مسلسل الاصلاح باحداث الهيئه الملكيه للاصلاح في سنه 1958 اللي غادي تقوم باصدار ميثاق التعليم. غادي تجي من وراها ندوه معموره اللي غيكون الموضوع ديالها هو اصلاح التعليم. ومن بعد سنوات غادي تعقد ايام التربيه الوطنيه في افران في سنه 1980، وكذلك مشروع التكوين المهني ما بين 1988 حتى 1995. في اواخر التسعينات غادي يبدا عاوتاني التفكير في اصلاح التعليم المغربي واحداث هيئه وطنيه بقرار ملكي كتشكل من 34 اطار مغربي، وغادي تكلف بوضع الميثاق الوطني للتربيه والتكوين في سنه 1993، لان كل اصلاحات سابقه كانت عاجزه تخرج المنظومه من الازمات اللي كتراكم سنه بعد سنه. غادي ينجح هذا الميثاق فعلا انه يحتفظ بالتلميذ في المدرسه حتى لسن 15 سنه، لكن على حساب الجوده والمردوديه ديال التعليم، حيث غادي يفشل الشعار ديال مدرسه النجاح ان يكون التلميذ متشبع بالقيم والمعارف اللي غادي تاهله يندمج في سوق الشغل والحياه العمليه عموما. فولا كل مستوى تعليمي كيلوح الاخر بافواج ديال التلاميذ اللي ما متمكنيش من اساسيات كل مستوى، خصوصا اساسيات القراءه والكتابه والحساب، وغينتهي بافواج من الطلبه ضايعين في الجامعات ما كتوفرش فيهم الشروط الدراسيه الجامعيه. غادي يجي من بعد البرنامج الاستعجالي ما بين 2009 و 2012، وكيف كيبان من الاسم ديالو هو النتيجه ديال واحد الوضع اللي متازم ومحتاج للسرعه باش يتم انقاذ التعليم في المغرب. لكن هذا المخطط حتى هو غادي يوقع في اخطاء كثيره، ومن بينها عدم توفير وتكوين ديالو الموارد البشريه الكافيه. ومؤخرا غادي يتم وضع بديل لميثاق التربيه والتكوين ابتداء من 2015، واللي هو عباره عن رؤيه استراتيجيه حتى 2030 اللي الشعار ديالها هو مدرسه الانصاف والجوده والارتقاء. وهذه الرؤيه غادي تركز على الزاميه التعليم الابتدائي ونبذ التمييز، فلوج التربيه والتكوين، والاهتمام بالتعليم في الوسط القروي والاطفال في وضعيه اعاقه، وتوفير الدعم والتاطير وتجهيز المؤسسات ديال التربيه والتكوين، وكذلك التركيز على الجوده ديال التعليم واعتبار التعليم الخاص شريك للنجاح. يعني اكثر من 11 اصلاح كبير اضافه للاصلاحات الماليه والاداريه، وباقي ما بانش شي نتائج مرضيه، الشيء اللي كيخلي هذا الاصلاح يولي فقط رؤيه مستقبليه ل 15 سنه اخرى. دابا غنشوفوا اشنا هي الاسباب الحقيقيه وراء التدهور ديال التعليم في المغرب بالتفصيل، لكن قبل ما ندخلوا في هذه النقاط خليونا ناخذوا الراي ديال الشارع المغربي فيها ونرجع معكم. شنو في نظرك سبب تدهور التعليم في المغرب؟ قله الاطر التربويه، وكنشوفوا حاليا بانه بزاف ديال الاساتذه كياخذوا تقاعد الوغ ما كاينش شي تعويض. في اعتقادي وفي تقديري الشخصي ان التعليم ازمته نابعه من ازمه سياسيه. وقت ما توفرت لنا الاراده السياسيه اللازمه
غادي نعرفوا كيفاش نبنوا التعليم ديالنا، لانه لا تنقصنا او لا تنقصنا ولا تعوزنا الوسائل ولا النظريات ولا مناهج. الذي يعوزنا هو الاراده السياسيه اولا واخيرا. فكاين واحد شويه ديال التدهور سي فغي، هو ان لو بروبليم ما جايش من التعليم في المغرب، لو بروبليم جاي من ليدوكاسيون ديال لي بارون، حيت لي بارون هما اللي ما كيربيوش ولادهم ملي كيكونوا صغار على ان ليكول سي امبورطون، على ان المدرسه مهمه، وعلى ان الا ما قريتيش ما غدير والو، غتبقى ما تكونش عندك خدمه وما تكونش عندك. دونك لي بارون خص يبدا داكشي في البدايه من لا نيسونس ديال الدري حتى ليكول. ديك الساعه ملي كيكون هو مدرب على داك الشيء كيكون عارف راسو علاش غادي ليكول وكينضبط. حيت ما لقاوش اللي يحكمهم. كون كانت بريفي كتقري، حيت كتحكم واحد كيحكم بريفي بيدو، يعني كيخلص فلوسه. اما ديال الدوله كتخلص من الدوله، ما كيتسوقوش التلاميذ ديال المواطنين. كاين عده اسباب، هو انه من قبل ممكن كانوا العائلات حتى هما تيتعاونوا فهمتيني باش يدخلوا يعني الابناء ديالهم هذاك المنطق تاع انه راه التعلم شي حاجه اللي مزيانه لهم باش يتعلموا. دابا ولينا تنتعلموا باش نشدوا خدمه، سمعتي، باش نشدوا خدمه، يعني ولا داك التلميذ تيمشي وما حاملش اصلا فهمتي يقرا، ما حاملش، هو عنده عطيه لانوط تقول له من اليوم ما تقراش انت كاع ونعطوك لانوط، غيقول لك صافي ما غاديش نقرا. من قبل ممكن كانوا الناس تيركزوا على التعليم وعلى التعلم وتيمشوا من واحد النطاق اللي حتى هو ديني، سمعتي، هو انه الانسان اول ايه نزلت تنظن في القران هو اقرا باسم ربك الذي خلق، سمعتي، ونلقاو الحكومه ولقاو ناس فهمتي اللي معاونينهم في هذا النطاق هذا. تيجي استاذ فهمتي تو باغي يشد غير الصالير، بغاش يشد غير الصالير، ما تيتغيبش، كاين الاضرابات، كاين لي كريف، تنفكر كل واحد يعني تيفكر بواحد الانانيه، سمعتي. هذا الشيء تنظن هذا الشيء غير واحد لابارتي من المشاكل ديال التعليم اون جينيرال. التدهور كاين عده عوامل، منها كاين تلاميذ، كاين اطفال صغار، كاين في مدن بعاد يعني ما كيوصلوش باش يوصلوا للمدرسه، كاين كيضربوا كيلومترات بزاف باش يوصلوا للمدرسه. والعكس صحيح، في المدن كاين اللي موفر عليه كل شيء، المدرسه حدا دارهم وما كيمشيش. السبب كاين اسباب كثيره، من بينها الدوله اصلا ما تخصصش واحد الميزانيه على قبل التعليم، تخصص ميزانيات في شي حاجه اللي ماشي مهمه، بحال التسليح، بحال شي حاجه. وعندك حتى الوعي، حتى هو الوعي ما كاينش، هو هذا هو الاسباب اللي التدهور. التعليم اللي عنده الفلوس في هذه البلاد كيقرا، عندك فلوس راه هما اصلا هذوك اللي كيحطوا لنا التعليم وكيحطوا هذا الشيء كامل، راه كيقريو ولادهم في مدارس خصوصيه، عندهم فلوس، كيقريو ولده ب 6 مليون الشهر، مليون الشهر. وحنا فهمتي ما عندكش فلوس غادي تقرا مع ولاد الشعب، فهمتي ما والو، كيضحكوا على الشعب وصافي. اش نقول لك، بزاف ديال الناس اللي كيقولوا اليوم باللي المدرسه ديال زمان كانت احسن من ديال اليوم، لاشاره للتدهور اللي واقع في التعليم في المغرب. وهذا الشيء صحيح ان التعليم في المغرب كيعاني الشيء اللي صرح به اعلى هرم في السلطه حتى المواطن البسيط، وكترجع اسباب هذا الفشل اسباب حكوميه اولا اللي كتجلى في عدم اهتمام الدوله انها تطور المدارس من الناحيه التقنيه وتوفر المعدات التعليميه الكافيه في بزاف ديال المجالات، الشيء اللي ما كيخليش المدرسه المغربيه تواكب افضل الاساليب اللي كتتابعها افضل المدارس في العالم. عدم اهتمام الدولة كذلك أنها تسقل المدرسين وتخضعهم لاختبارات كافية وقوية باستمرار قبل ما تسمح لهم يزاولوا المهنة. ما كتوفرش كذلك ميزانية كافية لوزارة التربية اللي تمكنها من تمويل البرامج التعليمية المتطورة سواء في التدريس أو في تخطيط المشاريع التعليمية اللي كيكون المستوى ديالها عالي. عدم توفير الدولة المدارس خصوصا في العالم القروي، لما كيوصل التلميذ للمستوى الإعدادي أو الثانوي ما كيلقاش البلاصة، وبزاف ديال البنات ما قدروش يلتحقوا بالداخليات في المدن بسبب امتناع الأسر ديالهم المحافظة. وهنا كنهضروا على الهدر المدرسي اللي وصل في 2014 بوحدها 280 ألف تلميذ انقطعوا على الدراسة في السلك الابتدائي والإعدادي حسب تصريح ديال رحمة بورقية مديرة الهيئة الوطنية لتقييم منظومات التربية والتكوين والبحث العلمي لجريدة الصباح. وكذلك المستوى ديال المنهاج اللي كتقدمها الدولة واللي كتميز بالضعف حيث كتمتاز بالبطء ديالها وعدم ملائمتها لسوق الشغل. هذا الموضوع ديال المنهاج الدراسي غنطرقوا ليه اكثر في الحلقة اللي جاية على القناة. كاين كذلك اسباب عندها علاقة بالكادر التعليمي او الاستاذ اللي بزاف منهم فقدوا الرغبه في التعليم وصبحت المهنه بالنسبه لهم فقط عامل اللي كيأمن لهم دخل مادي وماشي حبا في المهنه. وهذا الواقع كيزيد يتعزز بالابتزاز اللي كيمارسوه بعض الاساتذه على التلاميذ بخصوصا دروس الدعم او ما يسمى بالسويع، اللي ما يتابعاش مع الاستاذ ما كيلقاش اهتمام داخل القسم وبالتالي نقطه اقل في النتائج
وهذا الشيء من بين اسباب الهدر المدرسي. كذلك اكيد ماشي كل الاساتذه، لان فيهم اللي كيخدم بالضمير وعن حب للمهنه وبعطاء، لكن كذلك كاين في هذه الكوادر التعليميه اللي عندهم تفكير بالمقابل العمل، والبعض منهم كيخفض من مستوى الجهد حيث المقابل ما كيستحقش جهد كبير، وكينساو الهدف الاسمى ديال مربي الاجيال. وكذلك كنوجدوا من الاساتذه اللي ما عندهمش تقنيات سلسه في التدريس، الشيء اللي كيصعب ايصال المعلومه. نجيو لسبب اخر من الاسباب الرئيسيه هو التلميذ او الطالب، اللي منهم نماذج كتسبب كثير من المشاكل داخل المدرسه، واللي كتسيء المدرسه حيث كتصبح هي سبب في العنف داخل هذا الكيان اللي خاصه احترام وتقدير، وانه يكون مكان اللي كتنتشر فيه المعرفه والثقافه بدل العنف. كذلك ان بعض التلاميذ ما كيقوموش بانجاز الواجبات الدراسيه ديالهم، وخصوصا اللي العائلات ديالهم ما كتراقبهمش، فهذا الشيء ممكن يسبب احباط عند الاستاذ وينعكس بالسلب على المجهود ديالو. والنقطة الأخيرة هي فقدان الاحترام المتبادل اللي كنلاحظوه ما بين الطلبة والمدرسين، الشيء اللي كينقص من الهيبة ديال المدرسة والمعلم وبالتالي المنظومة التعليمية كلها. الحلقة ديال اليوم سالات، لكن الباقي فيها ما يتقال، والموعد ديالنا الأسبوع اللي جاي من الجزء الثاني اللي فيه غادي نهضروا على التعليم الخصوصي والمناهج الدراسية، وغنحاولوا نطرحوا حلول ناجعة اللي ممكن ترفع من مستوى التعليم في المغرب. قبل ما تخرج ما تنساش تكتب لك تعليق على رأيك في الموضوع التعليم والمراحل اللي عرفها.